عايز تزود ربحك؟ عايز تطور شغلك؟ يبقى مفيش قدامك غير شركة دلتانا جروب اللي بتقدم لك 4 باقات مميزة بفريق عمل تحليلي متكامل للتحليل وإيجاد أفضل الحلول اللي هتقدر بيها تطور شغلك وتزود ربحك. الباقة الأولى ويب سايت، الباقة الثانية ويب سايت زائد ويب فيو، الباقة الثالثة ويب سايت زائد اندرويد زائد اي او اس، الباقة الرابعة ويب سايت زائد اندرويد زائد اي او اس زائد وسائل دفع اونلاين. حدد باقتك المناسبة وخبراء تحليل النظم هيتواصلوا مع حضرتك لإيجاد أفضل طريقة تزود بيها ربحك. دلتانا جروب، طريقك لقمة الربح. شركة دلتانا مش بس هتطور لك شركتك وتدخلك سوق المنافسة العالمي وتزود لك ربحك بس، لا دي كمان بتقدم لك خدمات ما بعد البيع للأبد، وده من خلال فريق عمل متخصص ومتكامل. أهلا بيك في عالمنا. دلتانا جروب.